شوفي، ما غيريحوش الدار، حنا اللي متكعين. ما خاصهمش يريبوا لينا، خاص الكروات تحبس حتى يشرك. لا. عاد باش نهزو حوايج. طامو طامو طامو. دابا باغي يريبوها اليوم. راه حيت لا. لا، ريبوها تلقى الكروه هما. صنتي ليا، راه تخافي تدخلي وتولي طايحة بك الدار. راه هذيك الدار البارح لابت بلا كرو. عطيها. ما يريبوش هما، الا ريبوا خذ. دابا شنو؟ خذ يا- راه كلشي ورقيه وحوايج، نخرجوا حوايجنا ما نلبسوا. علاش ما علموكمش قبل؟ ما علموناش. ما راه حبسونا، دابا حنا جايين ناخذ حوايجنا حبسونا. ودابا شوفي. فين نمشيو حنا العتا؟ ما يريبوش لينا الدار. طامو. غير حوايجنا ناخذ، غير حوايجنا. الله يشرف معنا في هاد الكنيسة، رحنا مدروخين، رحنا حفيانين عريانين. خاصهم شي يديروا لينا هاد الحلويات، يجيبوا لينا حوايجنا ما خرجوا، هما باقيين يريبوا الكروة توقف. حوايجنا ناخذ حوايجنا ويديك الساعة. راه البارح الدار رابت بلا كروه. طامو وطامو، تصنتي ليا، الدار البارح رابت بلا كروه، خافوكم تطلعوا وطيح بيكم. ولا دابا حنا والله حبسونا اختي، دابا حبسونا حنا دابا، يخلونا ناخذ حوايجنا. او معليش، شي حكره هادي، يخلونا ناخذ حوايجنا وديك الساعة يحبسونا. شوفي الباريرات، شوف، وحنا ما ناخذش حوايج ولادنا الصغار، راه حرام عليكم. وريقاتكم تما، كلشي تما. اجي حدا الناس اللي غياخذوا حوايجهم ويحبسوا اللي بغاو يحبسوا. هما ما عطيناش فين نمشي، ما عطينا حتى حاجه، مثلا زايدين يحبسوا لينا في. حسبي الله ونعم الوكيل. ولكن راه خايفينكم تطلعوا تريب عليك الدار، باقا صحيحه. وريقاتكم تما، حويجاتكم تما، كلشي تما. لما بغيتو توجهوا نداءكم، شكون اللي بغيتو يسمعكم؟ شوية في الجيران، جربنا احنا معاهم، جربنا احنا معاهم، خرجنا رانا خرجنا حتى حاجة. هاكا ميمتي، هاكا هاكا ميمتي. ما خلونا نخرجوا، ما خلونا حاجة. عايشة الملك، عايشة الملك، ما يخليك لينا، ما يطول لك العمر، الله يعاونك، الله يحفظك. ما عندنا فين ندخلوا، عين بات عند هذا يخرج، عين بات عند الاخر يخرجنا. الله يخلف عليك يا سيدي محمد السادس. علاش نقول ربي شافين، ماشي يريبوا لينا، دايرين الكروه ومخشمين هما ديورهم وعندهم فين يمشيو، عندهم. حنا نمشيو والدين في الزنقة، فين غنمشيو؟ والله ما يبقاو، والله ما يخدموا الكروه تزعزع فيها. حنا الديور هذوك، الديور هذاك الصف كاع مشاو، وحنا نهزو حوايجنا. شوفي يلا صاحبي، مع 5 والله هزيت ورقة، هزيتها ماشي نربط اختي وراجلي طاح الدار. لا لا كارت، لا حالة مدنية، لا كلشي. شو المنظر؟ جي عيط لي راجل الخدمة قال لي جي رجع بدري ماشي ندخلوا انا والجيران اللي معايا، كاين انا وكاين الجيران اللي حدايا. تخيلي الله هبطنا ما كان شخص فيه. عيطت لي قالت لي رجعي راه طاحت الدار، طاحت كلشي، ادوات ولادنا وراقينا كلشي، فلوس، اي حاجة حاطينها كلشي مشى ليا. قررنا حنا وحفظكم الله. حفظنا الله، ولكن حنا على سلامتكم. واش حنا خارجين الشارع ما غاديش نفكروا فين غنمشيو، فين غنفرقوا، عندنا وليداتنا باقيين صغار. شوفوا البريقات مشى كلشي. عندهم شي حالات هاد السيمانة الجاية وراه مشى لي وراق، مشى لي قال لك لا، ممنوع ممنوع. ممنوع تدخل تاخذ حتى حاجة، حيت دابا حيت خاطرك تدخل وتطيح الدار. ولا من الصباح البارح قالوا لنا عندكم عندكم، وكنا البارح دخلنا وما وقعوش في هذا المشكل. البارح كنا غادي نطلعوا خلاوناش نطلعوا. لا لا لا، محمد رسول الله، من بغيت شنو الرسالة ديالك اولدي اللي بغيتي توجه؟ انا بغيتهم يلقاو لنا شي حل، يلقاو لنا الديور فين يسكنوا الناس، راه بنادم راه هذا الوليد هذا راه كيقرا في طنجه في استقبال. طنجة تقرا علم. بغيناهم يديروا معنا شي حل. فين تتقرا ولدي؟ فين تتقرا؟ في طنجه. اها، جيتي باش تحفظ؟ مع كورونا ما يمكنش لي انا. كتقرا عن بعد؟ كنقرا عن مشى لي كلشي، وعندنا امتحانات عندنا. مشاك PC مشاك. مشى لي كلشي، مشاو لي الوراق، مشاو صافي ضاع. وفينا دابا ساكنة عند خالتي. شمن عام هذا عندك؟ عندي العام في ال cycle ingénieur. مشى هذا العام. ما علموكم ما والو، ما عالمينهمش. كلشي دابا غتخرجوا كيدوروا. مريض السرطان. مسكين كيشبه لي. الله يعطيك صحيحتك ابا، الله يعطيك صحيحتك، الله يشافيك. الله يكون معاكم. ولدك هذا تكرفستو با، تكرفستو تكرفستو. ها الله يعطيك صحيحتك. شنو كيضرك؟ عندي السرطان وعندي ال tension. دابا بتو في الزنقة اليوم. الدواء ديالك فين هو؟ بقى في الدار؟ ها شنو هو؟ كاميرات وداكشي ديال دوايات. وانت خصك تشرب الدواء كل نهار، ما شربتيش اليوم. لا اله الا الله محمد رسول الله. لما كتوجه المسؤولية، المسؤولية شكون اللي كيتحملها؟ المسؤولين، المسؤولين جاو عندكم طلعوا عليكم، كاين لا والو، ما كاينش مسؤولين، ما جا حتى حد. شكون اللي غيجي عندك؟ خرجوا وصافي. الحاجة الوحيدة هي خرج خرج برا. لمن بغيتي توجه النداء ديالك؟ شكون اللي بغيتي يسمع صوتك؟ السلطات يا بغيتو بينا وصافي. مشاهدي قناة شوف تيفي، للأسف الشديد اللسان هنا يعجز عن التعبير. مرضى في الزنقة، أدوية ديالهم بقاو في الديور، ناس كتبكي على وريقاتها، كتبكي على دارها، شباب كيبكيو على الأدوات ديالهم اللي بقات تما وعلى الكتب المدرسية اللي كيشوف أن هاد السنة غتهدر ضاعت ليه. نساء، أرامل، مطلقات، مسنات، مسنين، شيوخ، شباب، أطفال، كل شيء كيفترش الشارع. ريح غير ريح ريح ريح. بحال هاد الميمه هادي تبقى في الزنقة، وانت يا ميمتي تبقاي في الزنقة. لا لا لا، مسكينة بركة مشاغل، لا بركة، لا بركة. اش فيك ما يتكرفس ميمتي؟ ما خلوها. ما عندهم ما يتحد منا. والله الا حوايج احنا زينة. ما عنده ما يدير رجعوا الله، عباد الرحمن. هنايا. صافي، اش كاين ولا ما كاينش؟ حنا بوحدنا اللي كاين.